قبل ما نبدأ فيلم النهاردة ما تنساش تصلي على النبي وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. بيبدأ الفيلم مع بنت اسمها ناستيا وهي قاعدة قدام بيتها البسيط الموجود في غابة على الحدود الأوكرانية الروسية، وبنشوف ناستيا وهي بترسم علامة مميزة قدام بيتها بالأحجار، وبعدها بتقعد ترسم عصفور كان واقف قدام البيت. ولما بتخلص رسم بتدخل البيت وبتصحي جوزها ريفين اللي بيصحى وبيجهز عشان يروح شغله، وبعد دقايق بيودعها ريفين وبيروح المدرسة اللي بيشتغل فيها، وبنعرف إنه شغال مدرس فيزياء في مدرسة ثانوية. ولما بيوصل ريفين للمدرسة بيلاقي كل المدرسين متجمعين في أوضة التدريس وبيتفرجوا على الأخبار اللي كانت بتتكلم عن الأوضاع السياسية اللي بتمر بيها البلد، وإزاي الحكومة الروسية أعلنت الحرب على أوكرانيا والوضع بين الدولتين مش مستقر. وبعد كده بيروح ريفين على فصله وبيبدأ حصته، وهناك بيكون في واحد من الطلاب اسمه إيفان بيتنمر على طالب تاني ضعيف وبيحاول إنه يضايقه وبيرمي عليه ورق، ولكن ورقة منهم بتطلع على السبورة، وساعتها ريفين بيشوفها وبيعرف إنها من إيفان، وبدل ما يتخانق معاه قدام زمايله بيتصرف بطريقة حكيمة وبيستغل الورقة اللي رماها وبيعمل عليها مسألة عشان يقدروا سرعة وصول الورقة للسبورة، وبيطلب من إيفان إنه يطلع يحلها. وطبعا إيفان مش بيعرف حلها وعشان كده بيطلع على السبورة وبيستهزأ من ريفين وتدريسه، وده طبعا اللي بيضايق ريفين جدا. وقبل ما ياخد ضده أي رد فعل بيضرب جرس الفسحة وكل الطلاب بتخرج، ولكن قبل ما إيفان يخرج من الفصل بيقول لريفين يرجع لمكانه الأصلي لأن ده مش مكانه ولأنه كمان غريب عنهم. وبعد يوم طويل من دوام ريفين للمدرسة بيرجع تاني للبيت، وهناك بتكون مستنياه مذيعة عشان تعمل معاه لقاء تلفزيوني هو وزوجته، وده عشان تعرف منهم سبب اختيارهم للمكان الغريب ده عشان يعيشوا فيه. وبتعرف منهم ان المكان ده يبقى ملك لاهل ناستيا وان هم قرروا يعيشوا فيه لانه في الطبيعه وبعيد عن المدن الملوثه. ووقتها بيقول ريفين انه يبقى عالم طبيعه وعشان كده حاسس بالهدوء اكتر في المكان ده، وناوي يكمل حياته فيه هو وناستيا حتى بعد ما تولد لانها حامل. فبتسالهم المذيعه عن العلامه الغريبه اللي قدام البيت، فبتحكي لها ناستيا عنها وبتقول لها انها بترمز لحكايه اسطوريه عن الغراب الابيض اللي بيضحي بريشه الابيض عشان ينقذ حياه البشر. وبعد كده بقى بياخدهم ريفين عشان يوريهم البيت من جوه، وبيعرض لهم المولد اللي صنعه عشان يولد كهرباء من الطاقه النظيفه، ولكن بيبان ان المذيعه اصلا مش مهتمه بكل اللي بيعرضه او بيقوله، وكل اللي بتكون شايفاه ان هما زوجين مجانين قرروا يعيشوا حياه بدائيه، وعشان كده بتنهي اللقاء بسرعه وبتمشي من عندهم. ولكن الموضوع ده مش بيأثر على ريفين وناستيا اللي بيقضوا باقي اليوم سوا وبيصنعوا فيه ذكريات سعيده بينهم. وفي نهايه اليوم بتدي ناستيا لريفين هديه عباره عن صليب نحتته بايديها، وبتطلب منه يخلي الصليب ده معاه دايما لانه هيحميه من اي شر. فبيوافق ريفين وبيشكرها على هديتها. وتاني يوم بيصحى ريفين يودع زوجته بيروح على شغله، وفي الطريق بيشوف عربيه من قوات الجيش واقفه على حافه الطريق، وبيلاحظ ريفين ان هم جنديين من الجيش الروسي لكنه مش بيهتم بيهم وبيكمل طريقه للمدرسه. ولكن لما بيوصل بيستغرب لان بيلاقي المدرسه كلها فاضيه ومفيش ولا طالب ولا حتى مدرسين. وساعتها بيسمع في الاخبار ان الجيش الروسي اقتحم جزء من الحدود الاوكرانيه وان حصل مناوشات كبيره بين الجيشين والوضع مش مستقر. ساعتها بقى بيفهم ريفين سبب وجود الجنود على الطريق، وفي نفس الوقت بيقلق جدا على ناستيا وعشان كده بيرجع للبيت فورا. وللاسف بيكون ريفين وصل متاخر، وده لانه لقى الجنود الروسيه وصلوا لبيته وكمان بيعذبوا زوجته. ولما بيجري وبيحاول انه يحميها وبيقول لهم ان هي حامل محدش بيهتم بكلامه بل انهم كمان بيضربوه هو، وبيفتكروا ان ريفين وناستيا جواسيس بسبب ان هم عايشين على الحدود. وعشان كده بيدخل واحد من الجنود وبيحرق البيت بكل اللي فيه، وبعد كده بيقرروا ان هم يسيبوهم ويمشوا. لكن ناستيا وقتها بتحس بالظلم وعشان كده بتحاول ان هي تاخد حقها، فبتمسك حجر وبتحاول تضرب بيه الجنود، ولكن الجنود بيكونوا اسرع منها وبيضربوها طلقه في بطنها وتقضي عليها فورا. ساعتها بيصرخ ريفين من الصدمه وهو شايف زوجته بتموت بين ايديه ومش قادر ينقذها. ومش بس زوجته اللي بتموت، ده كمان بيموت معاها ابنه اللي لسه ما شافش الدنيا. وفي يوم وليله بتنهار حياه ريفين السعيده وبتتحول لجحيم. وتاني يوم بيعدي 2 من جنود الجيش الاوكراني وبيشوف ريفين وهو نايم قدام بيته المحروق وحاضن زوجته المتوفيه، فبيصحوه بيسالوه عن الهويه اللي تثبت ان هو اوكراني. ولحسن الحظ ان الهويه بتكون معاه في شنطته بعيد عن حريق البيت. ولما بيتاكدوا ان فعلا اوكراني بيقرروا ان هم يساعدوه لما بيشوفوا حالته الصعبه، وعشان كده بيحفروا قبر لزوجته وبينزل ريفين يدفنها بنفسه وهو بيودعها لاخر مره. وبيدخل بعد كده البيت اللي بقى عباره عن كومه من الرماد، وبيشوف وقتها الصليب اللي نحتته ناستيا فبياخده معاه، وبعدها بياخدوه الجنود معاهم لقاعده الجيش. ولما بيعرف القائد بوجوده بيتخانق معاهم، وده لانهم مش واثقين فيه واحتمال كبير ان هو يكون جاسوس. في اللحظه دي بينزل ريفين من العربيه وبيبحث عن سلاح يناسبه. وقتها بيستغرب القائد وبيساله بيبحث عن سلاح ليه، عشان يقول له ريفين انه لازم يتدرب ولازم يخرج الجيش الروسي من بلدهم. وقتها بقى بيثق القائد في ريفين وبيقرر ان هو يضمه للفريق اللي معاه، وفعلا بينضم ريفين لجنود الجيش وبيبدا التدريبات العسكريه والبدنيه. ولان ريفين طول حياته كان مدني مسالم بيكون مش عارف يستخدم السلاح لانه اول مره يمسكه في حياته، وعشان كده بتساعده
واحدة من الجنود وبتعلمه ازاي يفك السلاح ويركبه مرة تانية، وبيختار كل واحد من الجنود اسم حركي ليه، فبيختار ريفين اسم الغراب، وده لانه كان الطائر المفضل لناستيا. وبتمر الايام وبيفضل ريفين يتدرب باقصى قوته على فنون القتال واستخدام السلاح، وحتى بعد ما يعاد التدريبات الاصلي بيتدرب لوحده تدريب مكثف، لحد ما في يوم بيقول لهم القائد ان هم عندهم عجز في القناصين ومحتاجين جنود تتطوع لفريق القناصين. وبيستغرب القائد لما بيلاقي ريفين عايز يتطوع، وبيسخر منه وبيقول له انه حتى مش بيقدر يستخدم السلاح. ولكن ساعتها ريفين بيفاجئ الكل لما بيفك السلاح وبيركبه مرة تانية وفي مدة 18 ثانية بس. ومش بس كده، ده كمان بيكون مغمى عينيه. وقتها بيعجب القائد جدا من اصرار ريفين، وعشان كده بيوافق يضمه لفريق القناصين، ولكن مع ذلك مش بيديله سلاح حقيقي، بل بيديله بندقية صيد يتدرب بيها لحد ما يحترف. وده بيضايق ريفين جدا لانه حاسس ان هو اقل من زمايله، ولكن مع ذلك مش بيستسلم وبيقرر ان هو يثبت كفاءته. وفعلا بيقدر ريفين ان هو يثبت مهارته في كل التدريبات اللي دخل فيها، وحتى اللي كان بيفشل فيه كان بيفضل يسعى ويتدرب لحد ما ينجح فيه ويعدي منه. وبسبب اصراره ومهارته بيجتاز ريفين كل الاختبارات وبيطلع كمان المركز الاول على اصحابه. وبعد كده بيكون قناص رسمي وبيستلم سلاحه الحقيقي، وعشان كده بيحتفل هو وزمايله بالليل وبيغني لهم ريفين زي ما كان متعود يغني ناستيا. وتاني يوم بقى بيتحرك ريفين مع القائد وفريق القناصين لموقع اول مهمة هيقوموا بيها، وبيلبسوا لبس التمويه وبياخد كل واحد فيهم مكانه بين الاعشاب، وبيبداوا يراقبوا مركز قيادة لمجموعة من الجنود الروس، وكل واحد من القناصين بيحدد هدف يضرب عليه، وعشان كده بينفذوا العملية كلهم في نفس الوقت وبيقضى عليهم كلهم مرة واحدة. وقبل ما ينفذوا العملية بثواني بسيطة بيشوف القائد عربية لاتنين مدنيين بتعدي من قدام الجنود، فبيوقف العملية عشان ما يأذيهمش. ولكن الجنود الروس بيتعاملوا بكل عنف ووقاحة مع المدنيين، وده بيخلي القائد يبدأ العملية ويقضوا عليهم كلهم في ثواني. ومش بيفضل غير جندي واحد بيستخبى على العربية وبياخد البنت المدنية رهينة، لكنهم برضه بيقدروا يخلصوا عليه هو كمان. وبكده بتكون أول عملية عسكرية لريفين نجحت بكل سهولة. وبعدها بيرجع ريفين مع زمايله للمعسكر، وهناك بيهنيهم بقى الجنود على نجاح العملية. وبيسأل ريفين على اتنين من زمايله القناصين وبيعرف ان هم في مهمة تانية. وفي الوقت ده بنشوف فعلا القناصين وهم في مهمة تانية في الصحراء وبيراقبوا معسكر للجيش الروسي. وبرغم لبس التمويه اللي لابسينه وبرغم كمان حركاتهم البطيئة عشان محدش يكشفهم، الا ان القناص الروسي بيشوف واحد منهم وبيصوب عليه وبالفعل بيقتله. وبيرجع القناص التاني للمعسكر مرة تانية، ولكن للأسف وهو معاه جثة صاحبه. وده بيزود الغضب عند الجنود وبيقرروا ان العملية الجديدة تكون في اسرع وقت واشرس من كل العمليات اللي فاتت. وفعلا بعد فترة بسيطة بيقدروا يعرفوا مكان جديد لجنود الجيش الروسي، وعشان كده بيتحركوا فورا على المكان. والمرة دي بيزرعوا متفجرات في الغابة وبيعلموا مكان جهاز التحكم بورقة الشجر. وبينتظروا بقى جنود الجيش الروسي اللي بعد لحظات قليلة بيبدأوا يظهروا في المكان. وبيتصدم ريفين لما بيلاقي ايفان الطالب اللي كان معاه في المدرسة ضمن جنود العدو، وده بيخليه يقول اسمه بصوت عالي لدرجة ان القائد بيسمعه. وبيتردد ريفين للحظات، ولكن في النهاية بيحسم قراره وبينفذ العملية، وبيضرب طلقة على جهاز التحكم فبتنفجر المتفجرات وبيموت كل الجنود. ووقتها بقى بيسأل القائد على ايفان اللي ريفين قال اسمه، فبيعرفوا ريفين ان كان طالب عنده في المدرسة. ساعتها بيوصل القائد وبيقول له ما يزعلش لانه قتله، لان ايفان هو اللي اختار طريقه بنفسه وقرر ان هو يخون بلده. وفي نفس اليوم بالليل بيقعد ريفين مع القائد وبيشوف معاه صورة لعيلته، وبيبدأ يحكي له القائد عن عيلته وبناته الاتنين، وبيقول له ان بناته لحد دلوقتي ما يعرفوش طبيعة شغله، وده لانه مش عايز يحسسهم دايما بالقلق وان حياتهم في خطر، وعشان كده كذب عليهم وقال لهم ان هو مسافر بره البلد. ووقتها بيلاحظ القائد الصليب اللي مع ريفين، فبيقول له ريفين ان ده اخر حاجة باقية ليه من زوجته اللي قتلها الروس، واللي قرر ان هو ينتقم منهم وياخد حقها. وتاني يوم بيكون يوم مهم لريفين وفرقته، وده لانهم هينفذوا مهمة كبيرة ويستهدفوا فيها واحد من كبار قادة الجيش الروسي، وعشان كده بياخد كل واحد من القناصين اماكنهم وبينتظروا اشارة القائد عشان يبداوا العملية. وفي الوقت ده بيشوف ريفين اتنين من الجنود وبيتصدم لما بيكتشف ان هم نفس الجنود اللي قتلوا زوجته، وده بيخليه يحس بغضب شديد ونار الانتقام بتشتعل فيه، وعشان كده بيطلب من القائد اذن البدء عشان يقتلهم. لكن القائد بيرفض وبيقول له ان مش دي اللحظة المناسبة، ومع ذلك مش بيستسلم ريفين وبيطلب منه اكتر من مرة انه يبدأ العملية، لكن في كل مرة القائد كان بيرفض. وبرغم كل ده مش بيسمع ريفين كلام القائد، والاول مرة بيعصي اوامره وبيبدأ العملية من نفسه وبيضرب واحد من الجنود وفعلا بيقتله. ولكن الجندي التاني مش بيحصل له حاجة، وبيقدر ان هو يحدد مكان ريفين والقائد، فبيبلغ القناص الروسي في اسرع وقت. وفعلا بيقدر القناص الروسي يوصل لهم وبيصيب القائد اللي بيموت فورا من اول طلقة. ومش بس كده، دول كمان بيرموا متفجرات على مكان ريفين، ولكن لحسن الحظ ان ريفين بيقدر انه يسحب جثة القائد ويهرب من المكان قبل ما يموت هو كمان. وبيرجع ريفين للمعسكر وهو حاسس
بالذنب لانه تهوره كان هو السبب في موت القائد. ومش بس ريفين اللي بيلوم نفسه، بل وكمان جنرال الجيش بيلومه لنفس السبب، وبيعرفه ان مفيش حد هيقتل القناص الروسي غيره عشان ينتقم لقائده اللي مات. ده كمان بيمنعه انه يشترك في اي عمليه للفتره الجايه، فبيوافق ريفين. ولكن ده مش بيمنعه ان هو ينفذ عمليات فرديه لوحده، وبيقدر في واحده من العمليات ان هو يخلص على واحد من القناصه الروسيه، وده بيخلي القناص التاني يعرف مكانه فبيضرب عليه طلقه. لكن لحسن الحظ ان الطلقه بتصيب كتف ريفين ومش بتقتله، وفي نفس الوقت بتخليه يحدد اتجاه القناص ويعرف مكانه، وده بيسهل عليه انه يصوب عليه ويقتله. وبكده يكون ريفين قتل 2 من اهم القناصه الروسيه ولوحده. وبعد فتره بيوصل لريفين استدعاء لمقر الجيش، ولما بيوصل بيعرف ان في اجتماع معمول لكل الفريق، وده لانهم عرفوا معلومات عن القناص الروسي. وفعلا بيبدا جنرال الجيش الاجتماع وبيتكلم عنه، وبيعرفهم ان هو اسمه سيري، وان هو قناص محترف لدرجه انه قتل 5 من قناصينهم و3 من سلاح الرشاش. ده كمان بيصور كل عمليه قتل بينفذها وبيرفعها على الانترنت، وبيعمل كده عشان ينشر الرعب بين صفوف الجيش الاوكراني. ولكن الميزه الوحيده اللي في الموضوع ان هم اكتشفوا مكانه، واللي اتضح ان هو مش بيغيره وموجود فيه دايما، وموقعه بيكون عباره عن مصنع كيماويات. وقتها بيقترح واحد من الجنود ان هم يزرعوا الغام في المكان، ولكن الجنرال بيقول ان هي خطه فاشله، وبيطلب من ريفين ان هو يشرح لهم السبب بما انه عالم بيئه. فبيعرفهم ريفين ان مصنع الكيماويات فيه خزانات كلور، والخزانات دي لو انفجرت هتسبب كارثه بيئيه، وعشان كده بيلجأ الجنرال لخطته الثانيه وبيعرضها على الجنود، وبيعرفهم عدد الجنود والمراقبين اللي هيكونوا مع القناص، وبيوزع المهمات عليهم بحيث كل قناص يقضي على واحد منهم. اما بقى ريفين فبتكون مهمته القناص سيري بنفسه. وفعلا تاني يوم بيتحرك كل الفريق على موقع سيري، وكل قناص بياخد مكانه، وبيقدروا في البدايه ان هم يقتلوا كل الحراسه اللي موجوده على المصنع. ووقتها بقى مش بيتبقى غير القناص و2 من المراقبين اللي بيكونوا معاه في المصنع. ساعتها بيجي دور ريفين اللي بيتسلل لحد ما بيدخل للمصنع بدون ما حد يشوفه، وبيوصل لاول مراقب وبيقتله. ولما بيفقد سيري التواصل معاه بيروح عشان يشوفه، وبيتصدم هناك لما بيلاقيه مقتول، وعشان كده بيطلب الدعم فورا. وبعدها بيرجع لمكانه عشان يراقب الموقع ويقتل اي قناص اوكراني يشوفه. في نفس الوقت ده بيكون ريفين وصل فيه لمكان سيري وساب له صليبه المنحوت جنب بندقيته. وقبل ما يستوعب سيري ان في شخص وصل لمكانه بيهجم على ريفين وبيطعنه بالسكينه في رقبته وبيخلص عليه، وبعدها بيرمي قنبله على المراقب التاني وبتفجره. وبكده بتنجح العمليه العسكريه، وبينجح ريفين في التخلص من اهم قناص روسي، وكمان بينتقم لقائده اللي مات. وبعد ما بيخلص ريفين العمليه بيرجع تاني لبيته، وبيزور قبر زوجته وحزين على فقدانها، برغم ان هو انتقم من اللي قتلوها وجاب لها حقها. ومش بتقف قصه ريفين لحد هنا، لانه قرر يكمل في الطريق اللي اختاره لحد ما يقضي على كل الروس اللي بيحاولوا انهم يقتحموا بلده. وبكده بتنتهي احداث فيلمنا النهارده. اتمنى تكونوا اتبسطتوا معانا، وما تنساش كمان لو عجبك الفيديو تدعمنا بلايك وسبسكرايب وتفعل كمان الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. واشوف بقى وشكوا على خير. سلام.